الناس اللي كلها تحكي ديما على البريك الدنوني ونساو اللي عندنا وصفة زمنية من قاع الخابية اسمها البنادش، اللي هي زيادة ياسر بنينة. سجلوا الوصفة عندكم لسيدي رمضان. كيس سميد ارطب عليه كيس فرينه، شوية ملح، ربع كيس جبن مالح، انا عملت بارميجانو، ربع كيس زيت زيتونه وزيت عادي، وباش نزيد كيس كامل ما بين الماء والحليب يكونوا دافين، شوية خميره نتاع جاتو، نعجنوهم ونخليوها ترتاح. نتعداو لل farce. عندي زيت، راس بصل صغير، 400 غرام لحم مفروم، نفوحوا ملح، تبلو كرويه، كركم، فلفل زينه، فلفل اكحل وشوية herbes de Provence، ونخليهم يتقليو مليح. بعد نزيد كيس نتاع ماء، نخليها حتى لين تشيح، ونزيد عليها معدنوس يكون هكايا بكثره. نحطوهم شوية على النار ومن بعديكا يبردوا ونرحيوهم مليح مليح. نرش ال plan de travail نتاعي بسميد ونحل العجينة نتاعي، نقصهم moule اكبر من ال moule هذيك اللي باش نحط فيها البنادج، ونكونوا حضرت الكعيبات نتاعنا باش ندخلهم لل four على 180 grade، نطيبهم لين يحمروا. نتوما راهم تنجموا زاده تقليوهم، اما راهو هكايا يجيو ياسر ياسر ابنين. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه اليوم ونتمنىكم تجربوها.